السلام عليكم زبائن الكرام، مثل ما عوديكم على موديلاتنا الجديدة والحصريه. كمل عندنا هذا الموديل نجاره عراقية 100% من انتاج شركة المرتضى للاثاث العراقي. اصباغ السنديان صارت جاهزة ويانا بشركه المرتضى للاثاث العراقي. موديل اليوم موديل السنديان صار جاهز، يعني الحجز والتوصيل المباشر خلال 24 ساعة يوصل لكم الطلب. هذا الموديل مشتغلين لكم سابقا وضفنا عليه بعض اللمسات البسيطة، والاسطح مال الموديل صارت كلها سنديان طبيعي، والسعر صار عرض خاص مقدم من شركة المرتضى للاثاث العراقي. سعر هذا الموديل 2,700,000 دينار فقط، شامل خدمة الشد والنقل يكون مجانا لجميع محافظاتنا العراق. الوجه مال هذا الموديل راح يكون كله حفر مكائن CNC، الوجه MDF 12 ملم، الداخل صاج طبيعي 4 ملم. قياسات الموديل: ارتفاع الكنتور مترتين و50 سنتيم بالضبط، عرض الكنتور واحدة 3 امتار و35، اما زاوية ارتفاع.